فصل بضیافت بالاسودین، اسودین دو کالی چیزیں، دو کالی چیزوں سے کیا مراد ہے؟ ایک کھجور اور دوسرا پانی. کھجور کالی ہے اور پانی سفید ہے، اس کو تقریباً اسودین کہا ہے. ہر بات سمجھ گئے؟ اچھا ماشاء اللہ علیہ وسلم تک جب بھی شیخ پڑھاتا ہے تو کھجور کھلاتا ہے، پانی پلاتا ہے. ہمیں بھی شیوخ نے کھجور کھلایا، پانی پلایا. اور یہ ضیافت ایسی ہے جیسے براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو کھلایا. ایک بڑی فضیلت کی بات ہے. مسلمان کا وقت بڑا قیمتی ہوتا ہے. آپ حضرات قربانی دی، جمعے کے دن کی چھٹی کو قربان کر کے دور دراز سے آئے تو انشاءاللہ کچھ لے کر کے جا. اس کے آخر میں پھر وہ اس میں آداب جو اسماء بعینیہ ہے ان کو جو ہے نا، جب ہم پڑھانے کے بعد بھی طلباء کے دے پریشانی ہے. اللہ کے اولیاء پریشانیوں کو پڑھو نا، پھر اس کتاب کو کوئی ہاتھ لگانے کے لیے تیار نہیں. ایک بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ تم جہاں بھی جائیں گے اس کتاب کو پڑھانے کا اہتمام کریں، پڑھائیے اپنے شاگردوں کو. یہ نہ دیکھو کہ 10 ہے، 5 ہے، 2 ہے، 100 ہوں گے تو میں پڑھاؤں گا. بھائی 1 ہو یا 5 ہو یا 10 ہو، اللہ کی رضا کے لیے پڑھانا ہے. اس کا بھی اہتمام سب حضرات کر رہے ہیں. ہاں جی وهو زائد عن المستشكلات التي ذكرت في الرسالة. تھوڑا سا پڑھیے، ٹھیک ہے نا؟ جی. قال الحقير الفقير خليل احمد الزعبي الشيخ الامجد المكرم المحسن مولانا وشيخنا عبد القيوم بن مولانا عبد الحي بدهوني وسنة 91 بعد الألف والمئتين في بلده وقال بالأسودين التمر والماء. وقرأت عليه الحديث قال أزوقني شيخنا ومولانا إسحاق الشاه إسحاق الدهلوي والمهاجر المكي بالأسودين التمر والماء. قال أزوقنا الشيخ فريد عصري وحيد دهري عبد العزيز بالأسودين التمر والماء. قال أزوقنا الشيخ وجه الله بالأسودين التمر والماء. قال أزوقنا شيخنا أبو طائف بالأسودين التمر والماء. قال أزوقنا شيخنا محمد بن سليمان المغربي ورداني نزيل مكة الشريفة بالأسودين التمر والماء. وقال أزوقني أبو عثمان سيد بن إبراهيم الجزائري وعرف بقدورة بالأسودين التمر والماء. قال أزوقني الشيخ سيد بن أحمد المقري القرشي بالأسودين التمر والماء. قال أزوقني الشيخ الصدور الوحدي سيدي أحمد حجي وهراني بالأسودين التمر والماء. قال أزوقني الشيخ شيخنا نام وزير طريق الإسلام أبو صالح سيدي إبراهيم التأثير والنسير بالأسودين التمر والماء. بين قال أصابني الشيخ العالم الولي أبو الفتح محمد بن أبي بكر بن الحسين المراغي المدني بمنزلة بالمدينة تمر وماء بين يوم الخميس شهرا الأول محرم سنة 31 و800 وقرأ علينا. قال أخبرنا الحافظ نبيس الدين سليمان بن إبراهيم العلوي اليماني وبقراءة عليه. قال أخبرني والدي جابر قال أخبرنا الفقيه تقي الدين عمر بن علي الشعبي. قال أصابنا شيخنا القاضي فخر الدين التبري بمنزله بزبيد بالأسودين التمر والماء. قال أزابنا شيخنا الإمام فخر الدين محمد بن إبراهيم الجزي الفارسي ونجى الأسودين التمر والماء. قال أزابنا شيخنا الحافظ أبو العلام الهمداني وبلال الأسودين التمر والماء. قال أزابنا الشيخ أبو بكر هبة الله بن الفرح الكاتب المعروف بن أخت التمر الهمداني للأسودين التمر والماء. قال أزابنا أبو جابر محمد بن الحسين بن محمد بن إبراهيم الوفي للأسودين التمر والماء. قال أزابنا أبو الحسن علي بن محمد الواعد للأسودين التمر والماء. قال أزابنا أبو شيبة أحمد بن إبراهيم الأبطال المخزومي بالرداني على الأسودين التمر والماء. قال أزابنا جابر بن محمد بن ياسم بن دمشقي على الأسودين التمر والماء. قال أزابنا نوبل بن باب على الأسودين التمر والماء. قال أزابنا عبد الله بن ميمون القطاعي على الأسودين التمر والماء. قال أزابنا جابر بن محمد الصادق على الأسودين التمر والماء. قال أزابنا أبي محمد بن علي الباقي على الأسودين التمر والماء. قال أزابنا قال أزابنا أبي علي بن الحسين بن علي على الأسودين التمر والماء. قال أزابني علي كرم الله وجهه على الأسودين التمر والماء. قال أزابنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأسودين التمر والماء. ثم قال من أزاب مؤمنا فكأنما أزاب آدم ومن أزاب مؤمنا فكأنما أزاب آدم وحواء ومن أزاب ثلاثا فكأنما أزاب جبريل وميكائيل وإسرافيل ومن أزاب أربعة فكأنما قرأ التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومن أزاب خمسة فكأنما صلى الصلاة الخمس بالجماعة من أول يوم خلق الله والخلق إلى يوم القيامة ومن أزاب ستة فكأنما أعتق 60 رقبة من ولد إسماعيل ومن أزاب
غلقت عنه 7 أبواب جهنم، ومن أصاب 8 فتحت له 8 أبواب الجنة، ومن أصاب 9 كتب الله له محسنات بعدل من أصاب من أول يوم خلق الله الخلق إلى يوم القيامة، ومن أصاب 10 كتب الله له أجر صلى وسلم وحجر إلى يوم القيامة. اس کے بعد حدیث المسلسل بإجابة الدعاء في الملتزم. یہ ہر شیخ جب حدیث پڑھاتا ہے تو ملتزم کے اندر، ٹھیک ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اور آپ کے نصیب فرمائے تو ادھر پھر پڑھیں گے، نہ ہو کبھی جانا ہو تو کس شیخ کو ڈھونڈو ان سے وہ ادھر پھر پڑھ لینا. جی وهو أيضا زائد على المسلسلات التي ذكرت في الرسالة، ولفظه يقول مولانا الشيخ عبد الغني المجدد الدهلوي ثم المهاجر المدني قال أخبرني به شيخنا عبد السندي وجادة قال أروي عن عمي محمد حسين الأنصاري يعني الشيخ محمد بن عبد الله المغربي عن الشيخ عبد الله بن سالم البصري عن الشيخ محمد بن علاء الدين البابلي عن الشهاب أحمد بن خليل السركي عن النجم محمد بن أحمد بن علي الغيثي عن القاضي زكريا الأنصاري عن الحافظ بن حجر عن شرف الدين أبي بكر بن عز الدين بن عبد العزيز بن جماعة عن يحيى بن بزر الله العمري عن مكي بن علان قال أخبرنا أبو طاهر السلفي سمعت أبا الفتح بن مسعود الغزنوي يقول سمعت أبا الحسن بن علي بن محمد بن نصر اللباني يقول سمعت أبا القاسم حمزة بن يوسف سهمي بجرجانة يقول سمعت أبا القاسم عبد الله بن محمد بن خلف البزاري بمصر يقول سمعت محمد بن الحسن بن راشد الأنصاري يقول سمعت أبا بكر محمد بن إدريس المكي وهو وراق الحميدي واسم جده عمر يقول سمعت عبد الله بن الزبير الحميدي يقول سمعت سفيان بن عيينة يقول سمعت عمرو بن الدينار يقول سمعت عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الملتزم موضع يستجاب به الدعاء ما دعا الله فيه عبد الا استجابها. قال ابن عباس والله ما دعوت الله عز وجل فيه الا استجاب لي منذ سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال امر وانا والله ما اهمني امر فدعوت الله عز وجل فيه الا اجابني منذ سمعت هذا من ابن عباس وهكذا قال كل راب. يقول عبد الغني وانا والله دعوت الله عز وجل فاستجاب لي. واخرج سيدنا ابن مسعود والبيهقي بسنن عن ابن زبير عن ابن عباس موقوفا. الذي رفع قدره نبيه المصطفى وهو الشيطان ان يتمثل به ومن راه فقدر الحق بلا مرائه. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله المخصوص بالشفاعه الكبرى صلى الله عليه وعلى اله وصحبه نجم الهدى وقالت التقى. اما بعد فيقول اصعب عباد الله الكريم احمد المعروف بولي الله بن عبد الرحيم العمري الدهلوي هذه 4 حديث من احاديث النبي صلى الله عليه وسلم التي تروى من جهه الرؤيا او من جهه مشاهدة روحة الكريمة جمعتها بهذه الرسالة منها ما لا واسطة بيني وبينه صلى الله عليه وسلم ومنها ما يكون بيني وبينه صلى الله عليه وسلم واسطة واحدة ومنها ما يكون بيني وبينه صلى الله عليه وسلم واسطتان وأكثر سميتها بالدر السبيل بمبشرات النبي الأمين صلى الله عليه وسلم. الحديث الأول رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام كأني دخلت عليه وقعدت بين يديه وهو مراقب واجه زقنه على صدره فقالت عليه النبي صلى الله عليه وسلم 3 سور مثالية. یہ امین ہے بشارتیں ہیں مراقبے میں یا خواب میں بالواسطہ یا بلا واسطہ. میں نے شروع میں آپ کو بتا دیا تھا. جی اس سلسلے میں چند مبشرات ذکر کریں گے. جی چلو بھائی. الأولى جسم مخرج لكل من علاه وأسفله عرض وأسفله أكثر عرضا من علاه. والثانية جسم مبتوع كالسخط كالعود المركوز فيه. والثالث عود قائم على ارتفاقه جسم كالسخط. ثم فاز علي أن الأولى تمثيل لنسبته صلى الله عليه وسلم فإنها مستوعبة لتنزيل المراتب السابقة الجسمانية والعالية الروحانية. والثانية تمثيل لنسبة السالكين الذين فساحت نسبتهم فيما يلي الأسفل فقط. والثالثة تمثيل لنسبة المجذوبين الذين فساحت نسبتهم فيما يلي الأعلى فقط. فلما فهمت المراد بهذه السور الثلاث رفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه وتبسم إليه ومد يديه وأشار إلى البيعة فقدمت حتى اتصلت
فنزلت ركبتاي بركبته فأخذ رسول الله عليه وسلم يدي بين يديه فساقها ثم وزع ذقنه على سوده وغمز عينيه ففعلت كما فعل ففاز على قلبي تلك النسبة التي فهمتها أولا. الحديث الثاني بين أنا مراكم في المسجد في بلدي كهنبايت بعد العصر إذا شاهدت روحه الكريم صلى الله عليه وسلم قد حضرت فألبسني رداء فزارني في ذلك الحين بعض دقائق العلوم الشرعية ولم تتزايد حينا بعد حين. الحديث الثالث رأيت في المنام أن الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما نزل في بيتي وبيد الحسن رضي الله تعالى عنه قلم قد انكسر لسانه فبسط يده ليعطيني وقال هذا قلم جد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أمسك بيدي وقال حتى يصلح الحسين فأسلمه ثم ناولني ثم جاء برداء فرفعه الحسين رضي الله تعالى عنه وقال هذا رداء جد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ألبسني فمن يومئذ انشرح صدري للتسليم في العلوم الشرعية والحمد لله. الحديث الرابع سألته صلى الله عليه وسلم سؤالا روحانيا عن معنى قوله كنت نبيا وآدم منجدلا بين الماء والطين فبعد على روحه من روحة الكريمة السورة المثالية التي كان قبلها يوجد في عالم الأجسام وأن فيزانها في الحضرة المثالية كان عند كون آدم منجدلا بين الماء والطين وأنه لو صلى الله عليه وسلم زورا تاما بتلك الحضرة وهو المعبر عنه بالنبوة بهذا الحديث. ولذلك لما وجد في عالم الجسماني انتقل معه القوة والمثالية إلى العالم الجسماني فظهر من الأمور ما لم يكن بحسابه. الحديث الخامس سألته صلى الله عليه وسلم سؤالا روحانيا عن معنى قوله كان في عمان ما فوقه هواء وما تحته هواء في جواب من قال أين كان ربنا قبل أن يخلق خلقه ففاز عليه روحي من روحه الكريمة سورة نور عظيم في أعالي بعده هيولانيا قد أحاط بمجامل هذا اللفظ بخطوط شعاعية فقيل هذا النور هو التجلي المشار إليه بهذا القول وهذا البعد الهيولاني هو العمار هو الإحاطة بالخطوط الشعاعية وهو القهر المشار إليه من قول الله تعالى وهو القاهر فوق عباده. الحديث الثالث أشار صلى الله عليه وسلم إشارة روحانية المخاطب لهذا الفقير إن مراد الحق بك أن يجمع الله تعالى شمل من شمل الأمة المرحومة بك. الحديث السابع سألته صلى الله عليه وسلم عن التسبب وتركه أيها أحسن مني وفاز منه ويروي فإذا برد بسببه قال عن الأسباب والأولاد ثم انكشف الأمر بعد ساعة رأيت التبيض تركني الأسباب ورأيت الروح تركني إلى التبييض. الحديث السابع سألته صلى الله عليه وسلم سؤال روحانيا عن سير تفسير الشيخين عن الأهلين رضي الله تعالى عنهم وأنه أشركهم نسبا وأقضاهم حكما وأشهرهم جلالا وسوقيته عن آخرهم ينتسبون إليه فقال على قلب من صلى الله عليه وسلم أن له صلى الله عليه وسلم وجها ظاهرا ووجها باطنا فالوجه الظاهر إلى إقامة العدل في الناس وتأليفهم وإرشادهم إلى ظاهر الشريعة وهما بمنزلة الجواري له في ذلك والوجه الباطن إلى مراتب الفناء والبقاء والعلوم المروية كلها إنما تنبه من الوجه الظاهر. الحديث التاسع سألته صلى الله عليه وسلم سؤالا روحانيا عن الشيعة فأومى إلي أن مذهبهم باطل وبطل مذهب يعرف من لفظ الإمام وما أفقت عرفت الإمام عندهم هو المعصوم المفترض طاعته موحى إليه وحيا باطنيا وهذا هو معنى النبي ومذهبهم يستلزم إنكار حتم النبوة قبل الله تعالى. الحديث العاشر سألته صلى الله عليه وسلم عن هذه المذاهب وهذه الطرق أيهما أولى عنده بالأخذ وحبه ففاز على قلبي منه أن المذاهب والطرق كلها سواء لا فضل لواحد من الآخر. الحديث الذي يشرعه العلماء المحدثين العاملين بعلمهم المهذبين للطائفتهم البارزة حقه إنه صلى الله عليه وسلم من كثير من الصوفية الذين يبتلونهم بتهذيب لطائفهم الكاملة ولا يفسرونهم بتهذيب لطائفهم البارزة. الحديث الثاني عشر أصابتني مجاعة فدعوت الله أن يكشفها فرأيت روضة الكريمة روضه الكريمة صلى الله عليه وسلم نزلت من السماء معها رغيف كأن الله تعالى أمره أن يعطي من ذلك الرغيف فأعطاني فانكشف الحاجة آخر ذلك اليوم أول الغد والله أعلم. الحديث الثالث عشر لم أتعشى ليلة من الليالي فألهم بعض أصحابنا أن يهدي إلي إناء من لبن فشربته ثم نمت على وضوئي فرأيت روح النبي صلى الله عليه وسلم فأمت إلي أني أنا الذي أرسلت اللبن وألقيت الخاطر في قلب الرجل. الحديث الرابع عشر أخبرني والدي أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام يبايعه ولقنه النبي وإثبات على طريقة الصوفية وبايعني كما بايعه النبي صلى الله عليه وسلم ولقني كما لقنه النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث الخامس عشر قال أخبرني والدي أنه كان مريضا فرأى النبي صلى الله عليه وسلم في النوم فقال كيف هرب يا بني ثم بشروا بالشفاء وأعطاه شعرتين من شعور لحيته فتعافى من المرض في الحال وبقي الشعرتان عنده في اليقظة فأعطاني أن أحدهما فهي عينه. الحديث الثالث عشر أمرني السيد الوالد بهذه الصلاة من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم وقال قرأتها في المنام على النبي صلى الله عليه وسلم فاستحسنها. الحديث السابع عشر قال أخبرني سيد والدي سيد الوالد قال أخبرني الشيخ السيد عبد الله وقال بيت القرآن على قارئ زاهد كان يسكن
تقترب. فبينا نحن ندرس القرآن إذ جاء قوم من الأرض يطلبهم سيدهم فاستمع قراءة القارئ وقال بارك الله واتيت الحق القرآن ثم رجع وجاء رجل آخر بذلك الزي فأخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرهم البارية أنه سيذهب إلى البرية الفلانية لاستمتاع قراءة القارئ هناك فعلمنا أن السيد الذي كان يطلبهم والنبي صلى الله عليه وسلم قال وقد رأيته بعيني هاتين والله أعلم. الحديث الثامن عشر أخبرني السيد الوالي أنه أراد في ابتداء طلبه أنه يستلزم دوام الصيام ثم تردد في ذلك الاختلاف العلماء في متوجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فرأوا بإذنه كأنه أعطاه رغيفا قال فقام أبو بكر الصديق رضي الله عنه الهدايا مشتركة فقدمته إليه فأخذوا منه كسرة ثم قال عمر رضي الله عنه الهدايا مشتركة فقدمت إليه فأخذوا منه كسرة ثم قال عثمان رضي الله عنه الهدايا مشتركة فقلت إن قسمتم الرغيف بينكم فأي شيء يبقى لهذا الفقير فأمسك. الحديث التاسع عشر أخبرني سيدي الوالي أنه رجع في رمضان إلى مكان وصفه الحر والتعب فنعس في تلك الحال قال النبي صلى الله عليه وسلم فأعطاه طعاما لذيذا متخذا من الأرز والحلاوة والزعفران والسمن فأكل حتى شرب وأعطاه ماء باردا فشرب حتى روى ثم استيقظ ولا جوع ولا عطش وفي يده ريح الزعفران. الحديث العشرون أخبرني سيدي الوالي قال بلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا أملم وأخي يوسف أصفر فتحيرت بما رأوا لأن الملاحة توجب قال كل عشاق أكثر من السواد وقد روي في قصة يوسف سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام أن النساء قطعن أيديهن حين رأينه وأن الناس ماتوا عند رؤيته ولم يروا النبي صلى الله عليه وسلم من هذا الباب شيئا فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام فسألته عن ذلك فقال جمالي مستور عن أعين الناس غيرة من الله عز وجل ولو زال لفعل الناس أكثر ما فعلوا حين رأوا يوسف. الحديث هذه والشمع قال أخبرني سيد الوالي قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في الرؤيا وظهر علي بتلك الحالة بعض الكلمات إلى زهر النبي صلى الله عليه وسلم فوقعت ساجدا بين يديك فعز على عصبيه ومنعني عن السجود بذلك. الحديث الثاني والشمع قال أخبرني سيد الوالي قال كنت أسمع طعاما سنة بالنبي صلى الله عليه وسلم فلن يبتغي سنة من السنتين الشمس أسمى به طعاما فلم أجد إلا حمزا مقليا فقسمته بين الناس فرأيته صلى الله عليه وسلم وبين يديه هذا الحمص متبهجا بشاشا. الحديث الثالث والعشرون قال أخبرني السيد الوالي قال رأيت هديا رضي الله عنه في النوم فسألته عن نسبة الخلبية هل هي لهما مما كنتم تكسبونه في سوق النبي صلى الله عليه وسلم قال توجه إلى قلبك واستأذن نسبتك فاستأذنتها فقال هي. الحديث الرابع والعشرون قال أخبرني السيد الوالي قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام بتصرف في نفسي فعبرت المقامات حتى وصلت إلى موضع لا يتجاوز إلا نبي فقد رسول الله صلى الله عليه وسلم روي في زمن روحي فرأيت بحرا من النار ثم ذهبت المقامات السابقة من الصبر والطرق والرجاء إلا أن هذه أصول والأولى فروع. الحديث الخامس والعشرون أخبرني السيد الوالي قال رأيت في المنام النبي صلى الله عليه وسلم راكبا من مسجد من يقود شفاف على باطنه من ظاهره والسحابة والأولياء يجلسون متحلقون عنده فلما وصلت باب قام سيدي عبد القاهر الجيلي والشيخ بلاء الدين النقشبندي فخرج إليه وتذاكرا فقال السيد عبد القاهر أنا أولى به لأن آباءه كانوا آخذين بطريقته وقال الشيخ بلاء الدين أنا أولى به لأنه تربى بروحانية جده أبي أمه وقال آخذا بطريقه ثم اصطلح على أن يتولاني أولا الشيخ بهاء ويفيدني بعد ذلك السيد عبد القادر بما شاء ثم أدخلني مسجد الشيخ بهاء وجلسني بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم فلما فتح الله النبي صلى الله عليه وسلم بصره كنت أول من وقع بصره عليه. الحديث السادس والعشرون أخبرني سيدي الوالد قال شككت في نسب رجل يدعي سيالة فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم مستوطن على سرير ورأيت الرجل مستوطن تحت السرير فقال النبي صلى الله عليه وسلم لولا نسبه لم يكن هاهنا. الحديث السابع والعشرون قال أخبرني السيد الوالي قال كان رجل من أصحابنا لا يمز تنباكا ولكنه كان قد هيا القدرة لأسيافه فقال النبي صلى الله عليه وسلم في النوم يوم يقظته لا أدري أي ذلك كان مقبلا إليه ثم عليه وخرج من ذلك المكان قال بشرت إليه وقلت يا رسول الله ما ذنبي فقال ببيتك القدرة ونحن نقرأها. الحديث الثامن والعشرون قال أخبرني سيد الوالي وقال كان رجلان من صالحين أحدهما عالم آمن والآخر آمن ليس بعالم قال النبي صلى الله عليه وسلم في ساعة واحدة على سورة واحدة أنه أذن للعابد أن يدخل في مجلسه ولم يأذن للعالم فسأل العابد بعض القوم عن ذلك فقال هو يميز تنباك والنبي صلى الله عليه وسلم عليه يكرهه تنباك والنبي صلى الله عليه وسلم يكرهه فلما كان الرجل دخل العالم وجده يبكي لما على الليل تفكره عن السبب فترى عن ساعته ثم رأى النبي صلى الله عليه وسلم الليل يأتي على سورة واحدة كأنه أذن للعالم وقربه منه. الحديث التاسع والعشرون بلغني عن سيد العام أنه رأى في المنام كأنه يمشي بطريق ليس فيها أهل قال فإذا رجل يشير إليه تعالى
ثم قال يا بطيء السير انا علي ارسلني اليك رسول الله صلى الله عليه وسلم لارسلك اليه. قال فسرنا حتى دخلنا على النبي صلى الله عليه وسلم. قال فجاء علي رضي الله تعالى يدي تحت يده ثم ناول النبي صلى الله عليه وسلم يده وقال يا رسول الله هذه يد ابي الرضا محمد. فبايع النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال علي رضي الله تعالى عنه انا الواسط بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين الاولياء والاشاره اليه. قال لقني الأذكار. الحديث الثلاثون. بلغني عن سيد الأمة أنه قال له النبي صلى الله عليه وسلم بالنوم فلم يزل يدنيني منه حتى صرت من نفسه. الحديث الهادي والثلاثون. أخبرني الشيخ أبو طاهر أن القشاشي أنه كتب إلى النبي صلى الله عليه وسلم كتابا في بعض حاجاته سورته يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تقرب إلي من يوم هذا فبحق قربك مني وإن بعدت إلا ما شفعت في يومها أو في قضاء حاجتي كلها تنيبت والأخرى لي ومن أحب أمين. فلما كان بعد هذا بستة أشهر رأى السيد محمد بن علوي النبي صلى الله عليه وسلم في المنام يقول سلم على أحمد القشاشي وبشره بالشفاعة. ثم على النبي صلى الله عليه وسلم بالليلة الهادي وقال سلم على أحمد القشاشي وقل له إنه جليسي في الفردوس. الحديث الثاني والثلاثون. أخبرني أبو طاهر قال أخبرنا الشيخ أحمد النخعي وقال أمرني الشيخ عيسى بن كنان خلوتي أن أكون خليفة له بمكة المشرفة أن يجتمع عندي السادات الخلوتية بعد التهجد فيقرأ الورد بالقرآن بقراءته. وكنت أميل بقلبي إلى طريق السادة النقشبندية وسقط علي مخالفة الشيخ عيسى وصعب علي الحال فاستغفرت الله تعالى وتوسلت بسير المرسلين صلى الله عليه وسلم. وفي ذلك العام زيارة النبي صلى الله عليه وسلم. فلما وصلت إلى المدينة المشرفة نمت في يوم الجمعة قبل الصلاة فأتيت بالمنام كأني في الروضة الشريفة من جهة رأس النبي صلى الله عليه وسلم وبارك الباب الذي بين المحراب والقبر فإذا أنا على النبي صلى الله عليه وسلم وهو الخلفاء الأربعة رضي الله تعالى عنهم في جهة القبلة في جهة سيدنا أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه الذي ذهب في المسجد فبادرت مسرعا بالوصول إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقبلت يده الشريفة ثم أيدي الخلفاء واحدا بعد واحد. فلما أتممت أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بيده اليمنى وردني إلى الروضة الشريفة والخلفاء معه وإذا هناك سجادة جديدة مثل الذي يصلي عليه الإمام في المهراب مبسوطا عند رأس قبر الشيخ هذه للسب الأول. وقال النبي صلى الله عليه وسلم هذه السجادة الشيخ تاج اجلس عليها وهذا الشيخ تاج رحمه الله تعالى ونفعنا الله به في الدنيا والآخرة. كان وليا لله عارفا به أقام بمكة وشرفت إلى هلول 1040 من الهجرة مدة مدينة ومات فيها. قال الشيخ محمد النخعي وهذه مشيئة منه صلى الله عليه وسلم لحاسدا وإن كان هو صلى الله عليه وسلم شيخا لجميع المؤمنين. والبس النخل والخيرة للشيخ بالطاهر وجاز له والبس أبو الطاهر الخيرة لهذا الفقير وجاز له. الحديث الثالث والثلاثون. أخبرني الشيخ أبو طاهر قال أخبرنا الشيخ أحمد النخعي وقال أخبرنا شيخنا السيد السند أحمد بن عبد القاهري عبد القادر قال أخبرنا الشيخ جمال الدين الخيرواني عن شيخ الشيخ يحيى الخطاب المالكي قال أخبرنا عمي الشيخ بركات الحطابي عن والد حتابي عن والدي عن جده الشيخ محمد بن عبد الرحمن الحطابي شاري مختصر خليلي قال مشينا مع شيخنا العارف بالله تعالى الشيخ عبد المعطي التونسي لزيارة النبي صلى الله عليه وسلم. فلما قربنا من الروضة الشريفة ترجلنا فجعل الشيخ عبد المعطي يمشي خطوات ويقف حتى وقف تجاه القبر الشريف وتكلم بكلام لم نفهمه. فلما انصرفنا سألناه وقفاته فقال كنت أطلب الإذن من رسول الله صلى الله عليه وسلم في القدوم عليه فإذا قال لي قدمت ساعة ثم وقفت وهكذا حتى وصلت إليه فقلت يا رسول الله أكل ما رواه البخاري وأنت سيء فقال سيء فقلت له أرميه عنك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ارموا عني. وقد أجاز الشيخ عبد المعطي نفعنا الله تعالى به الشيخ محمد حطابا يرويه عنه وهكذا كل واحد أجاز من بعده. وأجاز السيد أحمد بن عبد القادر بن النخعي يرويه عنه بهذا الإسناد وأجاز النخعي لأبي طاهر وأجاز أبو طاهر لنا. قلت وجدت هذا الحديث بخط الشيخ عبد الحق الديلمي بإسناد له عن الشيخ عبد المعطي بمعناه وفيه. فلما بلغ من الزيادة ما يتعلق بها سأل أن يروي عنه صلى الله عليه وسلم سيد البخاري وسيد المسلم فسمع الإجازة من النبي صلى الله عليه وسلم فذكر سيد مسلم أيضا. الحديث الرابع والثلاثون. أخبرنا أبو طاهر عن الشيخ أحمد النخعي عن البابلي وعن سائب النجم القيسي عن شمس محمد بن محمد العثماني أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم في النوم في مكة وقرأ عليه أول سورة النحل فأجاز كل رواية سورة النحل وسائر القرآن وأجاز لنا أبو طاهر. الحديث الخامس والثلاثون. شبكني السيد عمر بن بنت الشيخ عبد الله بن سالم وقال شبكني جدي وقال شبكني الشيخ محمد بن محمد بن سليمان وقال الشاب وقال حديث تشويق الأسابيع عليه يا منامين उन्होंने ये शेख अबुल हसन अली मुसारी उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखार में देखा और उनके साथ तशरीफ फरमाई। अल्लाह के रसूल शाबिकनी फमन शाबकनी का तो ये तशरीफ के बाद हजरत करते हैं उसका तरीका कैसे होता है।
जाने के बाद करी जुमला शाबिकनी फमन शाबकनी दखल जन्नत। चलो भाई أبو عثمان المقري وبذلك شاب السيد أحمد الحجي وبذلك شاب أبو سالم التاسي وعن سيد صالح الثواري زوابي عن عز الدين بن الجماعة عن الشيخ محمد شيرين عن الشيخ سعد الدين الزعفراني النوري محمود الزعفراني عن أبي بكر السيواسي وناصر الدين علي بن أبي بكر الزنور المنيتوي وهما عن محمد بن إسحاق القونوي عن الشيخ الأكبر محي الدين بن عربي عن الشيخ أحمد بن مسعود بن شداد المقري الموسلي عن الشيخ علي بن محمد حايكي الباهري عن الشيخ أبي الحسن علي بن الباغزاري قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمنام بالشفق أصحابه بأصحابه وقال يا علي شابكني فمن شابكني دخل الجنة وما زال يعد حتى وصل إلى سواد ثم استيقظ وأصحابه بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الشيخ التازي وكذا ينبغي من شابك أحدا أن يقول شابكني فمن شابكني دخل الجنة. الحديث السادس والثلاثون شاباني أبو طاهر أبي الشيخ إبراهيم الكردي عن الشيخ أحمد القشاشي وعن أخيه بطريق الشيخ أحمد القشندي الميقاتي أنه رأى في المنام أنه دخل مع شيخ الشيخ أحمد الشناوي والهجرة الشريفة وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قل قشندي قصار شيخنا النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أقرب الناس إلى الله تعالى فقال صلى الله عليه وسلم من استهلك ذاته وصفاته بصفاته قلت هذا هو بعينه مذموم قول النبي صلى الله عليه وسلم فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به الحديث. الحديث السابع والثلاثون شافهني أبو طاهر أبي قال أروى سورة الفاتحة وأوائل البقرة عن القشاشي بقراءته على النبي صلى الله عليه وسلم في المنام. الحديث السابع والثلاثون شافهني أبو طاهر النبي قال أروي سورة إذا زلزلت عن الفقيه المقري الشيخ تقي الدين عبد الباقي الحنبلي بقراءته في المنام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم سمعه لها منه صلى الله عليه وسلم. الحديث التاسع والثلاثون شافهني أبو طاهر النبي قال أروي سورة الكوثر سماعا وقراءة من العربي بالله الشيخ محمد بن محمد الدمشقي بسماعه وقراءته لها في المنام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث الأربعون أخبرني أبو طاهر عن أبيه عن القشاشي عن الشناوي عن والدي عن الشعرابي عن شيخ الإسلام زكريا شرف الدين في الفتح المراغي عن شرف الدين إسماعيل جبرتي الزبيدي القيلي عن علي بن عمر الواني عن أستاذ التحقيق الشيخ محي الدين محمد بن علي بن عربي أنه قال في المبشرات رأيت وأنا بمكة رسول الله صلى الله عليه وسلم بين باب الجهاد وباب خزورته ومحمد بن خالد السولفي المساني يقرأ عليه كتاب البخاري فلما أكمل المجد أخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه واستقبل الركن اليماني وقال اللهم اسمعنا خيرا وأطلعنا ورزقنا الله العافية وأدام لنا وجعلنا قلوبنا للتقوى ووفقنا لما يحب ويرضى. فهذه 40 حديثا من المبشرات تيسر جمعها في هذه الرسالة بعون الله تعالى. ونلحق عن خاتمة قال أخبرني سيدي الوالي أنه رأى في المنام سيدنا زكريا عليه الصلاة والسلام فلقنه ذكر باسم ذاته على وقت طريقة النقشبندي ولقنني كما لقنه. رأيت في المنام قوما يتشاجروا فيما بينهم وتزاروا وتشاكموا وتمثل لهم ذلك حيوانا شبيها بالزبط فأخذت قصبة ليقتله بها واشتددت خلفه فالتفت إليه وقال إن قتلتني تمثل الشارع حيوانا أشد خوفا مني فرعبت منه والتجأت إلى سيدنا لوط عليه الصلاة والسلام فتحدث معي ساعة وآنسني حتى ذهب عني ما كنت أجده في نفسي. وكان من جملة حديثه الذين قال إنما كنا معشر الرسل ننهى الأمم عن مثل هذه الشرور التي إذا وجدت لا تزول أبدا إنما تنقلب من طور إلى طور ومن سورة إلى سوره. وعند هذا انتهت الرسالة والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا تمت بعون الله الملك الوهاب والصلاة والسلام على رسول محمد البشير بالثواب والنذير بالعقاب وعلى آله وصحبه الذين وعدوا يسير الحساب وأوتوا الحكمة وفصل الخطاب. ما شاء الله इसके बाद नवादिर के ये हदीस के आप तो पर मशहूर नहीं है इन हदीस को हज़रत शाह ने ज़ियारत से आया था जैसे वो मदरसे में कैसे मेहमान था कराची में घूमा हमने मौलवी साहब को पकड़ा दिया हमारे मौलवी साहब भी बड़े सीधे साले ये मंदिर फलसफा जहाँ पढ़ते हैं इसमें नहीं करते थे उसका कोई लिखा करे समझ बात आ रही वो मौलवी साहब को पकड़ा दी जहाँ शहर कराची में घूमा वो लेकर किससे गया वो सब्जी वाला के पास खड़ा कर दिया बच्चों को छोड़ दिए अच्छा वो सब्जी वाला के पास खड़ा कर दिया फल फ्रूट वाला भी साथ खड़ा था आवाज नहीं आ रही चलो भाई
تو ہمارے مولوی صاحبان تو بڑے سیدھے سادے ہوتے ہیں. یقین جانا یہ ہم لوگ جو منطق پڑھتے ہیں اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھاتے. حالانکہ یہ مشق کی چیز ہے. چھوٹا بچہ دھوکہ دے گا, دکاندار ہے نا, سمجھ بات. مولوی صاحب کہ جی ہاں ارے حضرت آپ تو بڑے شیخ ہیں ماشاء اللہ سے, فلاں مدرسے تو وہ سمجھ بات. وہاں پہ جو سب سے بیکار چیز ہوگی سب سے مہنگی میں پکڑا دے گی مولوی صاحب کو. مولوی صاحب سوچتے ہیں کہ واقعی اس کو مجھے پہچانا کیسے کہ میں اتنا بڑا اللہ والا ہوں. تو وہ جو ہے وہ عرب شیخ آیا تھا, ہم نے وہ پکڑا دے کہ وہ مولوی صاحب کو گھما, وہ سبزی کو والا کے پاس کھڑا کر دیا. پھل فروٹ والا ساتھ کھڑا تھا. اس نے کینو اٹھایا مالٹا, کہتے ماں ہاں یہ کیا چیز ہے؟ اس نے کہا ہاضا پرتقال, یہ مالٹا ہے. اس نے کہا ہاضا پرتقال اتنا چھوٹا, ہاضا صغیر وعندنا کبیر, کہ یہ تو بہت چھوٹا ہے, ہمارا ہاں بڑے بڑے پرتقال ہوتے مالٹے. پھر کیلا اٹھایا, ایسے پوچھا یہ کیا ہے؟ کیلا ہے. صغیر وعندنا کبیر, کیلے بھی ہمارے ہاں بڑے. جو بھی اٹھاتا ہے ہاضا صغیر وعندنا کبیر. مولوی صاحب بھی بڑے تنگ آ گئے, سمجھ بات ہے. اس پھر تربوز اٹھا کہ ماں ہاضا, کہ یہ کیا چیز ہے؟ اس نے کہا جناب علی یہ ہمارے ملک کا انگور کا دانہ ہے. ماشاء اللہ سمجھ کچھ کوئی پیدا کر اللہ والوں. جی چلو بھائی. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع ثاني الأمة المرحومة إلى سيد الأنبياء وجعل حديثه صلى الله عليه وسلم وأصحابه وسلم على نحو ظاهرا معروفا عليه اعتماد العلماء وخفيا غريبا لا يلتمس إلا تبركا بالاتصال من مقتضي الشريعة الغراء. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فيقول العبد الفقير إلى رحمة الله الكريم أحمد المعروف بولي الله ابن عبد الرحيم حشره الله تعالى مع سلف السالين مع أصناف جملة حملة الدين. هذه أسانيد نادرة من مسند الجن ومسند الحرب ومسند الخضر عليه الصلاة والسلام ومسند المعمرين المختلف في صحبتهم. جمعتها بهذه الرسالة استغرابا لا تنويها بصحتها, وسميتها بالنوادر من حديث سيد الأوائل والأواخر صلى الله عليه وسلم. ذكر المسند الجن. لنا حديث من مسند الجن رويناه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن الله تبارك وتعالى عن الجن, وهو مدلول قوله تعالى قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا يهدي إلى الرشد. يعني سمعنا من النبي صلى الله عليه وسلم كما يفسره الحديث الصحيح بمثله, أنه ثبت عندنا بالسند الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم بلغ من ربنا تبارك وتعالى أنه أخبر عن الجن أنهم قالوا سمعنا القرآن من النبي صلى الله عليه وسلم. حديث المصافحة من مسند الجن رويناه من طريقين. ألف صافحت أبا طاهر صافح أباه الشيخ إبراهيم القدوس صافح الشيخ أحمد القشاشي صافح الشيخ أحمد الشنابي صافح أباه علي بن عبد القدوس صافح الشيخ عبد الوهاب الشهربي. قال في كتاب اللطائف المنني صافح الشيخ إبراهيم القيرواني وهو صافح الشريف المناري بمكة, وهو صافح بعض الجن الذين صافحهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الشهربي فبيني وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 رجال. صافحت السيد عبيد الله بن عيدروس بن الشيخ علي العيدروسي. قال صافحت السيد جعفر بن صادق بن السيد مصطفى العيدروسي. وقال صافحني جندي اسمه غانم سنة 98 بعد الألف بعد أن صلى العصر مع والدي قدس سره في المسجد ذات يوم, وأمره والدي أن يصافحني حين أخبره أنه صافحه جني كان من النفر الذين ذكرهم الله تعالى في سورة الجن, وقد عمر أكثر من 700 سنة وهو صافحه رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحمد لله. حدیث اس حدیث سے پہلے جو ہے نا یہ جو حاشیہ نیچے کی طرف سے دیکھو, جو سب سے پہلے حاشیہ جہاں سے شروع ہو رہا ہے یہ پڑھیے. كذا في النسخة المطبوعة والصحيح 6 طرق كما ترى. وقد ذكر المؤلف رحمه الله تعالى بهذه الطرق قصة. آپ کوئی وہ چلے گئے. یہ جو حاشیہ ہے نا نیچے کی طرف سے صفحے کے نیچے جو پہلا حاشیہ جہاں سے شروع ہو رہا ہے
ووقعت قصة جي ووقعت قصة كذلك لأخي المؤلف الشاه أهل الله رحمه الله تعالى كما ذكره صاحب تذكرة الرشيد في هامش كتابه، وهي أن الشاه أهل الله كان يتلو القرآن في المسجد فإذا بحية صغيرة فقتلها، فجاء رجلان وقال إن الملك يطلبه، وظن الشيخ أنه يطلبه ملك الإنس، وكانت دولة المغلول تحكم على الهند إذن، فقام الشيخ معهما وذهبا به إلى البرية، والشيخ يسير معهما وهو يحسب أن ملك الإنس خرج إلى الازديار وطلبه من السحراء، ولم يزل يمشي معهما حتى رأى بابا في الأرض فدخل فيه، فإذا هناك ملك الجن يحكم في المخاصمات، فسلم الشيخ وجلس في ناحية المجلس، فلما فرغ الملك من القضايا طلب الشيخ وبرز المدعي قائلا: إن هذا قتل ابني وأطلب القود منه. قال الشاه أهل الله: إني لم أقتل أحدا، ثم بان أن المراد بقتل ولده هو ما قتله في سورة الحيض، فأقر الشيخ بقتله وكان أن يقتل قصاصا بأمر الملك، لكن ظهر هناك في ذلك الحين صحابي جني وقرأ حديث من قتل في غير زيه فدمه هدر. من قتل في غير زيه فدمه هدر، یہ میں نے بتا دیا کہ وہ حدیث کی جو اس کی سند ہے. جی چلو بھائی. فأبطل الملك دمه لما سمع من حديث النبي صلى الله عليه وسلم، وأبلغ الشاه لله إمام النو، وطلب حكيم الأمة الثانوي قدس سره إجازة هذا الحديث من القطب الكنغوري، قدس سره فكتب له الإجازة وذكر سنده هكذا: حدثني شيخ الشاه أحمد سعيد المجددي قال حدثني أبي الشاه أبو سعيد المجددي قال حدثني شيخ شيوخ الشاه عبد العزيز الدهلوي قال حدثني عمي شاه الله الدهلوي عن القاضي الجيني المعمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قتل في غير زيه فدمه هدر. واپس هذا حديث کی طرف. حديث من تزيى بغير زيه فقتل فدمه هدر، رويناه من 7 طرق. أخبرنا أبو طاهر عن أبي عن الخشاشي عن الشنوي عن أبي عن الشيخ عبد الوهاب الشعراوي عن الشيخ الإسلام زين الدين زكريا عن الشرف أبي الفتح الوراغي عن الشرف إسماعيل بن أبي إبراهيم الجورتي بإجازته عن المسند المعمر علي بن عمر الواني بإجازته عن أستاذ التحقيق الشيخ محي الدين محمد بن علي بن عربي قال بالباب 12 بعد 300 من الفتوحات المكية قال حدثني الزرير إبراهيم بن سليمان بمنزله بحلب وهو من دير الرمان من أعمال الخبر عن رجل خطاب ثقة كانت قتل حية فأخطبته الجن فأخذرته بين يدي شيخ كبير منه وهو زعيم القوم، فقالوا هذا قتل ابن عمنا. قال الحتاب: لا أدري ما يقولون، وإنما أنا رجل حتاب تعرضت لي حية فقتلتها. فقالت الجماعة: هو كان ابن عمنا. فقال الشيخ رضي الله عنه: خلوا سبيل الرجل وردوه إلى مكانه فلا سبيل لكم عليه، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول لنا: من تسور في غير سورته فقتل فلا عقل فيه ولا قود، وابن عمكم تسور في سورة حية وهي من أعداء الإنس. قال الحتى فقلت له: يا هذا الشيخ أراك تقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم هل أدركته؟ قال: نعم، أنا واحد من جن نسيبين الذين قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمعناهم منه، وما بقي من تلك جماعة غيري، فأنا أحكم في أصحابي بما سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولم يذكر لنا اسم ذلك الرجل من الجن ولا سأله عن اسمه. قال أخبرنا أبو طاهر عن أبي عن الخشاشي عن الشنابي عن الشمس الرملي عن الزين زكريا عن الحافظ بن حجر أنه قال في إنباء الغيب في ترجمة نور الدين علي بن محمد بن النعمان الأنصاري الهبي: اجتمعت به بمصر وفي مدينة التي يقال لها وهي بالقريب من قوس بالسعيد الأعلى، وكان يذكر عن أبي السراج قاضي قوس، وكان وجيها في زمانه ومكانه أنه كان في منزله، فخرج علينا ثعبان مهول المنزل ففزع منه فضربه فقتله فاحتلم في الحارب من مكانه ففقد من أهله فقام مع الجن إلى أن حملوه إلى قاضي فدعا عليه ولي المقتول فأنكر، فقال له القاضي: وعلى أي سورة كان مقتول؟ فقيل: في سورة ثعبان. فالتفت القاضي إلى منزل بجانبه فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من تزيى لكم بغير زيه فاقتلوه. فأمر القاضي بإطلاقه فرجعوا به إلى منزله.
وبه قال اخبرنا ابو طارق ابيه عن طريق ابن عساك في تاريخه قال اخبرنا ابو القاسم خزر بن الحسين بن العبدان قال اخبرنا ابو القاسم بن الاعداء قال اخبرنا ابو الحسن علي بن محمد الجناي سمعت ابا محمد الحسن بن احمد بن محيد الحمصي يقول حدثني بعض شيوخنا عن شيخ له انه خرج في نزهه له ومعه صاحب له بحاجه فابتى عليه فلم يره الغد فجاءه اليه وهو ظاهر العقل فكلموه فلم يكلمه الا بعد وقت فقالوا ما شانك قال اني دخلت الى بعض الخراب ابول فيه فاذا حية قتلتها فما هو الا ان اخذني شيء فانزلني في الارض واستوحشتني جماعه فقالوا هذا قتل فلانا فقالوا نقتله قال بعضهم امزوا به الى الشيخ فامزوا به اليه فاذا شيخ حسن الوجه كبير اللحيه ابيضها فلما وقفنا قدامه قال ما قصتكم فقصوا عليه القصه فقال في اي سوره ظهر قالوا في سوره حيد فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ليله الجن من تصور منكم في سوره غير سورته فقتل فلا شيء على قتله خلوا سبيله فخلوني. وبه قال اخبرنا ابو طاهر عن ابيه قال اخبرنا الشيخ المعمر الفاضل والمورس والعبد الملك بن عبد اللطيف النبناني باجازه مكاتبه باجازته العامه من المفتي قطب الدين محمد بن احمد النهروالي الاصل المكي الداري عن والده احمد بن محمد النهروالي عن الاستاذ المحقق جلال الدين محمد الدواني الصديقي انه قال اخبرنا الشيخ العالم العامل التقي الكامل السيد سفي الدين عبد الرحمن الله قدس سره انه قال لزكريا الفاضل العالم التقي الشيخ ابو بكر عن الشيخ برهان الدين الموصلي وهو رجل عالم فاضل صالح ورع انا توجهنا من مصر الى مكه نريد مكه فنزلنا وخرج علينا ثوبان فتبادر الناس الى قتله فقتله ابن عمي فاختطف ونحن نرى سعيه وتبادر الناس على الخيل والركاب يريدون رده فلم يقدروا على ذلك فحصل لنا من ذلك امر عظيم فلما كان اخر النهار جاء عليه السكينه والوقار فسالناه ما شانك فقال ما هو الا ان قتلت هذا الثوبان الذي رايتموه فصنع بي كما رايتم واذا انا بين قوم من الجن يقول بعضهم قتلت ابانا وبعضهم قتلت اخي وبعضهم قتلت ابن عمي فتكاثروا علي واذا رجل لصق بي فقال لي قل انا بالله وبالشريعه المحمديه فقلت ذلك فاشار اليهم ان سيروا الى الشرع فسرنا حتى وصلنا الى شيخ كبير على مستطيلة فلما سرنا بين يديه قال خلوا سبيله وادعوا عليه فقال الاولاد ندعي انه قتل ابانا فقلت حاشا لله انما نحن وفد بيت الله الحرام نزلنا هذا المنزل فخرج الينا ثوبان فتبارد الناس الى قتله فضربته فقتلته فلما سمع الشيخ مقالتي قال خلوا سبيله سمعت ببطن نخلة من النبي صلى الله عليه وسلم انه قال من تزيى بغير زيه فقتل فلا دية عليه ولا قولا. وجدت بخط الشيخ عبد الحق الدهلوي قدس سره انه سمع الاستاذ مولانا محمدا مقيم عن الاستاذ الامير محمد مرتضى الشريفي بسنده بواسطتين عن الاستاذ المحقق العلامه جلال الدين محمد الدواني مثله. ذكر لي بعض اهل السنه ان رجلا منهم توجه لاهور فخرج عليه في بعض الطريق ثوبان فقتله الرجل فبدا اخي المقتول وجره الى اسفله الجن وانه راى هناك رجل كان يعرفه من بني ادم فراه ذلك الادمي ان يقول بحضره الملك والقاضي انا بالشريعه المحمديه فذهب القاتل وولى المقتول الى مجلس العداله ووجد هناك السلطان والقاضي فقال المقر عندنا في الشريعه ان من تصور بسوره الحيه او غيرها فليس بقتله قصاص فخلى السلطان سبيله ثم انه اتم بساهر الادمي يفامر وان يرجع الى السلطان ويسأله أن يجعل معه من يحفظه من ظلم أولياء المقتول ففعل وجاء الحافظ حتى أدخله في بلاد بني آدم. وليس في هذه القصة رفع الحديث ولا أن القاضي صحابي. حديث سورة الفاتحة قال أخبرني أبو طاهر قال أخبرنا الشيخ أحمد النخلي قال أجازني الشيخ عيسى المغربي بقراءة الفاتحة الكتاب فقرأته عليه قال الشيخ عيسى قرأت على شيخ علي الأجهورية قال الأجهوري قرأت على شيخ الفاضل عن نور الدين علي بن أبي بكر القرافي قال القرافي قرأتها على القاضي القضاة الشمس الدين محمد بن إبراهيم الثنائي قال الثنائي قرأتها على القاضي برهان الدين إبراهيم بن محمد القاني قال القاني قرأتها على علم الدين سليمان مؤدب أولاد الجن قال سليمان قرأتها على القاضي شمهورش قاضي الجن رضي الله عنه قال شمهورش
قرأتها على من أنزلت عليه سيد الوجود ومنبع الكرم وسيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أئمة الهدى وتابعيهم بإحسان ومن بهم اقتدى آمين. قال أخبرنا المولوي عزيز الله بن المولوي مراد الله المحدث قال أخبرني أبي المولوي مراد الله قال حدثني الشيخ محمود المغربي المكي قال حدثني الشيخ عبد الوهاب الجني الجزري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بلغه مني حديث فرده فأنا خصمه يوم القيامة. وبه قال أخبرنا المولوي عزيز الله قال حدثني أبي قال حدثني الشيخ عبد الوهاب الجني الجزري عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وقد كنت رأيت المولوي مراد الله وجالسته ونذرته ولم أكن أعلم أن عنده هذين الحديثين فباعتبار رواية ليس بيني وبينه صلى الله عليه وسلم إلا نفسان إنسي وجني وباعتبار رواية الحديث الأول أربعة وباعتبار رواية الحديث الثاني ثلاثة والحمد لله رب العالمين. حديث عمرو بن طلق الجني وله طريقان. قال أخبرني أبو طاهر عن أبيه أنه قال في المسلسلات تعليقا قال السويد قال الطبراني قال حدثنا عثمان بن صالح قال حدثني عمرو بن جندي قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ سورة النجم فسجد وسجدت معه. وقال ابن عدي في الكامل قال حدثنا عثمان بن صالح قال رأيت عمرو بن طلق الجني فقلت له رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نعم وبايعته وأسلمت وصليت خلفه الصبح فقرأ سورة الجن فسجد فيها سجدتين. قصة سرق الجني شاقهني أبو طاهر عن أبيه أنه قال ذكرها البيهقي في الدلائل وعلق عنه الحافظ ابن حجر بإصابته واختلفت الطرق في نقلها ففي بعضها صاحب القصة صفوان بن المعتل وفي بعضها أبو رجاء العتاردي وفي بعضها عمر بن عبد العزيز واسم المدفون في الأولين عمرو وفي الثالثة سرق وفي رواية وخرقاء في الأخرى وفي رواية صفوان قيل إنه آخر التسعة الذين يبايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي رواية إن أبي رجاء قيل إنه آخر من بقي من النفر الذين كانوا يستمعوا القرآن من الجن وفي لفظ آخر من بقي ممن بايع النبي صلى الله عليه وسلم. وفي رواية عمر بن عبد العزيز قال له الهاتف هذا سرق ولم يبق ممن بايع النبي صلى الله عليه وسلم أحد من الجن غيره وغيره. وأشهد لسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تموت يا سارق بكرات من الأرض ويدفنك خير أمتي. وفي رواية أخرى قال له الهاتف إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يوما يا خرقا تموتين بفلاة من الأرض ويدفنك خير من مؤمني أهل الأرض. وفي لفظ خير أهل الأرض يومئذ فقال له عمر أنت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال نعم. فبكى عمر حتى كاد يسقط عن راحلته. مسند الحضرمي عليه السلام. وحديث المسابحة الخزرية سابحني السيد عمر بن بنت الشيخ عبد الله بن سالم البصري المكي وشد على يدي وقال المراد بهذا الشد الاشتداد في تأكيد صحبته. قال سافحني جدي الشيخ عبد الله كذلك كما سافحه الشيخ محمد بن سليمان كما سافحه الشيخ أبو عثمان سعيد بن إبراهيم الجزائري والمعروف بقدوره كما سافحه الشيخ أبو عثمان بن أحمد المقري القرشي كما سافحه الشيخ سيد أحمد الحجي الوهراني كما سافحه الشيخ سيد سالم التازي كما سافحه الشيخ السالم الزواوي كما سافحه الفقيه السالم حافظ عزله سيدي عبد الله بن محمد بن موسى العيدروسي وحدثه بها عن شيخه الأستاذ أبي عبد الله محمد بن جابر الغساني وعن الإمام الرباني أبي عبد الله محمد بن علي المراكشي شهدته بابن علوات عن أبي عبد الله السلفي عن الإمام العالم أبي العباس أحمد بن بنا عن ولي الله تعالى أبي عبد الله الهزمي عن أبي العباس الخزري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث المسبعات العشر. قال أخبرني السيد عمر بنت الشيخ عبد الله عن جده عن الشيخ محمد بن العلاء البابلي عن أحمد بن عيسى بن جميل الكلبي عن علي بن أبي بكر القرافي عن أبي الفضل السيوطي عن الشهاب أحمد بن محمد الحجازي عن أبي إسحاق التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن عبد العزيز بن دلق قال أخبرنا أبو الفتح محمد بن يحيى الرداني قال أخبرنا أبو علي
محمد بن عبد العزيز المهدومي قال اخبرنا عمر بن ابي طالب قال اخبرنا ابو طالب المكي في كتاب قوت القلوب قال روى سعد بن سعيد عن ابي طيبه عن كرد بن وبره قال اتاني اخ لي من اهل الشام فاهدى لي هديه فقال يا كرد اقبل مني هذه الهديه فانها تعم الهديه نعم الهديه. فقلت يا اخي من اهدى لك هذه الهديه؟ فقال اعطانيها ابراهيم التيمي. قلت افلم تسال ابراهيم من اعطاه هذه الهديه العظيمه؟ قال بلى. وقال كنت جالسا في فناء الكعبه وانا في التهليل والتسبيح والتمجيد والتحميد فجاءني رجل فسلم علي وجلس عن يميني فلم ار في زماني احسن منه وجها ولا احسن منه ثيابا ولا اشد بياضا ولا اطيب ريحا. فقلت يا عبد الله من انت ومن اين انت ومن اين جئت؟ فقال انا الخزر. فقلت باي شيء جئتني؟ قال جئتك للسلام عليك وحبا لك في الله وعندي هديه اريد ان اهديها اليك. فقلت ما هي؟ قال هي ان تقرا قبل ان تطلع الشمس وتنبسط على الارض وقبل ان تغرب سوره الحمد 7 مرات وقل اعوذ برب الناس 7 مرات وقل اعوذ برب الفلق 7 مرات وقل هو الله احد 7 مرات وقل يا ايها الكافرون 7 مرات وايه الكرسي 7 مرات ونقول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم 7 مرات وتستغفر للمؤمنين والمؤمنات 7 مرات وتستغفر لنفسك ولوالديك 7 مرات وتقول 7 مرات اللهم يا رب افعل بي وبهم عاجلا واجلا في الدين والدنيا والاخره ما انت له اهل ولا تفعل بنا يا مولاي ما نحن له اهل انك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم وانظر ان لا تدع ذلك غدوه وعشيه. فقلت احب ان تخبرني من اعطاك هذه العطيه؟ فقال اعطانيها محمد صلى الله عليه وسلم. وقلت اخبرني بثواب هذا؟ فقال لي اذا لقيت محمد صلى الله عليه وسلم فاساله عن ثوابه فانه يخبرك. وذكر ابراهيم التيمي رحمه الله انه راى ذات ليله في منامه كان الملائكه جاءته فاحتملته حتى ادخلوه الجنه فراى ما فيها ووصفها وصفا عظيما مما راى من صفه الجنه. قال فسالت الملائكه فقلت لمن هذا كله؟ فقالوا للذي يعمل بمثل عملك. وذكر انه اكل من ثمرها وسقوه من شرابها. قال فاتاني النبي صلى الله عليه وسلم ومعه 70 نبي و70 صفا من الملائكه كل صف مثل ما بين المشرق الى المغرب. فسلم علي واخذ بيدي فقلت يا رسول الله ان الخزر اخبرني انه سمع منك هذا الحديث. فقال صدق الحزر وكل ما يحكيه فهو حق وهو عالم اهل الارض وهو من رؤوس الابدال وهو من جنود الله في الارض. فقلت يا رسول الله ومن قال هذا وعلمه ولم يرى مثل الذي رايت في منامي هذا يعطى شيئا مما اعطيته؟ قال والذي بعثني بالحق انه ليعطى العامل بهذا وان لم يرني ولم يرى الجنه فانه ليغفر له جميع الكبائر التي عملها ويرفع الله عنه غضبه ومقته ويؤمر صاحب الشمال الا يكتب عليه شيئا من السيئات الى سنه. والذي بعثني بالحق انه ما يعمل بهذا العمل الا من خلقه الله سعيدا ولا يتركه الا من خلقه الله شقيا. والذي بعثني بالحق انه من عملها بهذا. وذكر بقيه الفضائل. وقد كان ابراهيم التيمي رحمه الله مكث 4 أشهر لم يطعم طعاما ولم يشرب شرابا فلعله بعد هذه الرؤيا والله اعلم. حديث الصلاه والدعاء الذين ينال ببركتهما رؤيه النبي صلى الله عليه وسلم في المنام. قال اخبرني नमाज है और दुआ है, इसके पढ़ने से क्या होता है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो जाती है साथ में। जी قال اخبرني ابو طاهر عن ابي عن القشاشي عن الشنابي عن والده عن الشيخ ابو الوهاب الشعربي عن الزين زكريا عن الحافظ بن حجر عن البرهان الشامي عن ابي العباس احمد بن ابي طالب الحجاز عن عبد العزيز عن محمد بن يحيى الداني عن المهدوي عن عمر بن ابي طالب عن ابيه قال في قوت القلوب روي عن عبد الرحمن بن منصور عن سعيد بن سعيد عن كرز بن وبرة قال كان وبرة من الابدار. قال حدثني اخ لي من اهل الشام عن اخ له من الابدار قال قلت للخضر عليه الصلاه والسلام علمني شيئا اعمله في ليله. فقال اذا صليت المغرب فقم الى صلاه العشاء الاخره مصليا من غير أن تكلم أحدا وأقبل على صلاتك التي أنت فيها وسلم في كل ركعتين وأقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة وقل هو الله أحد 3 فإذا فرغت من الصلاة انصرف إلى منزلك ولا تكلم أحدا وصل ركعتين واقرأ بفاتحة الكتاب مرة وقل هو الله أحد 7 مرات وفي كل ركعة ثم اسجد بعد تسليمك واستغفر الله 7 مرات وصل على النبي صلى الله عليه وسلم 7 مرات وقل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله
العلي العظيم 7 مرات ثم ارفع راسك من السجود واستوي جالسا وارفع يديك وقل يا أيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إله الأولين والآخرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله ثم قم وأنت رافع يديك فادعو بهذا الدعاء ثم نم حيث شئت مستقبل القبلة على يمينك وصل على النبي صلى الله عليه وسلم وداوم بالصلاة عليه حتى يذهب بك النوم. فقلت له أحب أن تعلمني مما سمعت هذا فقال إني حضرت محمد صلى الله عليه وسلم حيث علم هذا الدعاء وأوحى به إليه وكنت عنده وكان ذلك بمحذر مني فتعلمته ممن علم إياه. وقال إن هذه الصلاة وهذا الدعاء ممن داوم عليهما بحسن يقين وصدق نية رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم في منامه قبل أن يخرج من الدنيا وقد فعل ذلك بعض الناس فرأى أنه أدخل الجنة ورأى فيها الأنبياء ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلمه وعلمه ولهذا فضائل كثيرة اختصرناها للإيجاد. شابهني أبو طاهر عن أبي عن القشاشي عن الشنابي عن عبد الرحمن بن عبد القادر بن عبد العزيز بن فهد الحاشمي العلوي المكي عن عمه جار الله بن عبد العزيز بن فهد المكي عن أبي الفضل جلال الدين السيوطي قال أنبأني الشيخ جلال الدين المنقه عن أبي إسحاق التنوخي عن أبي العباس الحجازي عن أحمد بن يعقوب المارستاني عن قطب للطريقة الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه قال في غنية الطالبين وروي عن عبد الرحمن بن حبيب الحارثي البصري عن سعيد بن سعد عن أبي طيبة عن قرن بن وبرة الحارثي وكان من الأبدال قال أتاني أخ لي بالله من أهل الشام فأهدى إلي هدية وقال أقبلها مني يا كرد فإنها من نعم الهدية. قال فقلت له يا أخي ومن أهدى إليك هذه الهدية؟ قال أعطانيها إبراهيم التيمي. قال فقلت فهل سألت إبراهيم من أعطاه هذه الهدية؟ قال بلى. وقال وكنت جالسا في بارة الكعبة الشريفة وأنا بالتهليل والتسبيح والتحميد فجاءني رجل فسلم عليه وجلس عن يميني فسلم فلم أر في زماني أحسن منه وجها ولا أحسن منه ثيابا ولا أطيب منه ريحا ولا أشد بياضا منه. فقلت يا عبد الله من أنت ومن أين جئت؟ قال أنا الخزر جئت للسلام عليك وحبا لك في الله وعندي هدية أريد أن أهديها إليك. قلت له فأعلمني هديتك هذه ما هي؟ فقال الخضر عليه الصلاة والسلام تقرأ قبل أن تطلع الشمس وقبل أن تنبسط على الأرض وقبل أن تغرب سورة الحمد لله 7 مرات وقل أعوذ برب الناس 7 مرات وقل أعوذ برب الفلق 7 مرات وقل هو الله أحد 7 مرات وقل يا أيها الكافرون 7 مرات وآية الكرسي 7 مرات وتقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 7 مرات اللهم صل على محمد وآله وسلم 7 مرات وتستغفر لنفسك ولوالديك وللمؤمنين والمؤمنات 7 مرات وعقب الاستغفار تقول اللهم افعل بي وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل ولا تنفع ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن أهله إنك غفور حليم جواد كريم بر رؤوف رحيم 7 مرات وانظر ألا تدع ذلك غدوة وعشية فإن الذي أعطانيها قال لي قولها مرة واحدة في دهرك. فقلت أحب أن تعرفني من أعطاك هذه الهدية؟ قال أعطانيها محمد عليه الصلاة والسلام. قال فقلت للخضر علمني شيئا إذا قلته رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في منامي فأسأله أهو أعطاك هذه الهدية؟ فقال لي أمتهم أنت لي؟ قلت لا ولكني أحب أن أسمع ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال لي إن كنت تريد أن ترى النبي صلى الله عليه وسلم في منامك فأعلم أنك إذا صليت المغرب تقوم تصلي إلى العشاء الآخرة من غير أن تكلم أحدا من الآدميين وأقبل على صلاتك التي أنت فيها وتصلي في كل ركعتين واقرأ في كل ركعة سورة الحمد لله رب العالمين مرة وقل هو الله أحد 7 مرات ثم تصلي العشاء في جماعة ولا تكلمن أحدا حتى تأتي منزلك وتصلي الوتر وتصلي عند نومك ركعتين تقرأ في كل ركعة سورة الحمد لله مرة وقل هو الله أحد 7 مرات ثم اسجد بعد الصلاة واستغفر الله تعالى في سجودك 7 مرات وقل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 7 مرات ثم ارفع رأسك من السجود واستوي جالسا وارفع يديك وقل يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إله الأولين والآخرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله ثم قم فادعو بمثل ما دعوت في قيامك ثم اسجد وادعو في سجودك بمثل ما دعوت ثم ارفع راسك ثم نم حيث شئت مستقبل القبة وأنت تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وأدم حتى يغلب النوم. فقلت
أحب أن تعلمني ممن سمعت هذا الدعاء. فقال أمتهم أنت لي؟ فقلت والذي بعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحق نبيا ما أنا بمتهم لك. فقال عليه الصلاة والسلام إني حذرت محمدا عليه السلام علم هذا الدعاء وأوحى إلى عليه وكنت عنده فتعلمته ممن علمه إياه. وقال إبراهيم فقلت أخبرني بثواب هذا الدعاء. فقال للخضر عليه السلام إذا لقيت محمدا عليه الصلاة والسلام فسره عن ثوابه. قال إبراهيم فقلت ما قال لي خضر ولم أزل أصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وأنا في فراشي فذهب النوم من شدة الفرح بما علمني الخضر وبما رجوته من لقاء النبي صلى الله عليه وسلم. وأصبحت على تلك الحال إلى أن صليت الفجر وجلست في محرابي إلى أن ارتفع النهار فصليت الزحاف وأنا أحدث نفسي إن عشت الليلة فعلت هذا كما فعلت في الليلة الماضية فغلبني النوم فجاءتني الملائكة فاحتملوني فأدخلوني في الجنة فرأيت قصورا من الياقوت الأحمر وقصورا من زمرد وقصورا من لؤلؤ أبيض ورأيت أنهارا من عسل ولبن وخمر ورأيت في قصر منها جارية أشرقت علي فرأيت صورة وجيها أشد من نور الشمس الزاحية وإذا لها زوائب قد سقطت على الأرض من أعلى القصر. فسألت الملائكة الذين أدخلوني لمن عن هذا القصر ولمن هذه الجارية فقالوا للذي يعمل مثل عملك فلم يخرجوني من تلك الجنان حتى أطعموني من ثمرها وأسقوني من ذلك الشراب ثم أخرجوني وردوني إلى الموضع الذي كنت فيه. فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه 70 نبيا و70 صفا من الملائكة كل صف ما بين المشرق والمغرب وسلم عليه صلى الله عليه وسلم فأخذ بيدي فقلت يا رسول الله إن الخضر أخبرني أنه سمع منك هذا الحديث. فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الحجر كل ما يكيه فهو حق وهو عالم أهل الأرض وهو رئيس الأبدال وهو من جنود الله تعالى في الأرض. قلت يا رسول الله ما لمن يعمل هذا العمل من الثواب سوى ما رأيت؟ فقال رسول الله عليه وسلم وأي يكون أفضل من هذا الذي رأيت وأعطيت؟ فقال صلى الله عليه وسلم لقد رأيت موضعك من الجنة وأكلت من ثمارها وشربت من شرابها ورأيت الملائكة والأنبياء معي ورأيت الحور العين. فقال يا رسول الله فمن يعمل مثل الذي عملت ولم ير مثل الذي رأيت في منامي هل يعطى شيئا مما أعطيته؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي بعثني بالحق نبي إنه لا يغفر له جميع الكبائر التي عملها ويرفع الله عنه غضبه ومقته والذي بعثني بالحق نبي إنه لا يعطى العامل لهذا وإن لم يرى الجنة في منامه مثل ما أعطيت. وإن مناديا ينادي من السماء أن الله تعالى قد غفر لعامله ولجميع أمة محمد عليه السلام من المؤمنين والمؤمنات من المشرق إلى المغرب ويؤمر صاحب الشمال ألا يكتب على أحد منهم شيئا من السيئات المستقبلة. قال فقلت له بأبي أنت وأمي يا رسول الله بالذي أراني جمالك وأراني الجنة له هذا الثواب. فقال صلى الله عليه وسلم نعم يعطى ذلك جميعا. فقلت يا رسول الله إنه لا ينبغي لجميع المؤمنين والمؤمنات أن يتعلموا ويعلموه ما فيه من الثواب والفضل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي بعثني بالحق نبيا ما يعمل بهذا إلا من خلقه الله سعيدا ولا يتركه إلا من خلقه الله شقيا. فقلت يا رسول الله فهل يعطى عامل هذا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي بعثني بالحق نبي إن من عمل هذا العمل ليلة واحدة كتب له بكل قطرة نزلت من السماء من خلق الله تعالى الدنيا إلى يوم ينفخ في السور حسنات ويمحى عنه بعدد كل حبة تنبت في الأرض سيئات له ولمن عمل به من المؤمنين والمؤمنات من الأولين والآخرين. حديث إذا رأيت الرجل لجوجا معجبا برأيه فقد تمت خسارته. شابه يبطلنا به. قال أخبرنا شيخنا سفي الدين أحمد وهو القشاشي بسنده إلى ابن أبي الفتوح قال أخبرنا قطب الدين محمد بن كافي الدين إبراهيم بن فخر الدين أحمد الفخري قال أخبرنا الشيخ إمام الدين علي بن المبارك شاه الشهير بخواجه شيخ قال أخبرنا شيخ الإسلام ركن الملة والدين علاء الدولة بيابانكي قال أخبرنا أبو العباس الخضر عليه السلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيت الرجل لجوجا معجبا برأيه
فقد تمت خسارته. حديث ما من مؤمن يقول صلى الله على محمد إلا نذر الله قلبه ونوره. له طريقان شافعني أبو طاهر عن أبيه عن القشاشي بسنده إلى ابن أبي الفتوح قال أخبرنا محمود بن علي بن أبي بكر المعمر الإسفهاني قال أخبرنا قطب الأنام ركن الحق والدين مولانا علاء الدولة السمناني قال أخبرنا أبو العباس الخضر عليه السلام عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما من مؤمن يقول صلى الله على محمد إلا نذر الله قلبه ونوره. شابهني أبو طاهر عن أبيه قال السخاوي في القول البديع وذكر العلامة المبدل فيروز الأبادي بسنده إلى المزهر السمرقندي يعني عبد الله بن الخيام قال دخلت يوما في مغابرة كعب وساق الحكاية في اجتماعه بإلياس والخضر عليهما السلام وسؤاله هل رأيتما محمد صلى الله عليه وسلم وقولهما نعم وطلبه سماع شيء منهما يرويه عنهما وروايتهما له أحاديث سمعها من النبي صلى الله عليه وسلم منها قوله صلى الله عليه وسلم ما من مؤمن صلى على محمد إلا نظر الله عز وجل به قلبه ونوره. حديث المصافحة المعمرية من 6 طرق. سابعني أبو طاهر قال سابه الشيخ أحمد النخلي قال سابعني العارف الكبير الشيخ تاج الدين الهندي النقشبندي قال سابعني الشيخ عبد الرحمن الشهير بهاجي زمزمي قال سابعني الشيخ الحافظ حافظ العلي الأولي قال سابحني الشيخان الشيخ محمود الإسفرائي والسيد الأمير علي الهمداني قال سابحنا أبو سعيد الحبشي السحابي المعمر قال سابحني النبي صلى الله عليه وسلم سابحني والدي سابحه السيد عبد الله سابحه الشيخ آدم بن نوري سابحه شيخه الشيخ أحمد السهر الندي سابحه هاجي زمزمي بالإسناد المذكور سابحني السيد عمر بن بنت الشيخ عبد الله سابه جده الشيخ عبد الله سابه محمد بن سليمان سابه سعيد بن ابراهيم الجزائري سابه الشيخ سعيد بن احمد المقري قال سابه سيدي احمد حجي الوهراني سابه سيدي ابراهيم التازي سابه سيدي صالح الزواوي سابح السيد محمد الفاسي نزيل الاسكندريه وهو سابه والده الشريفان عبد الرحمن وعاش من العمر 140 سنه وهو سابح احمد بن عبد الغفار بن النوح الكوسي وهو سابه ابا عباس المنزلي وهو سابه معمر وهو سابه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال من سابحني الى يوم القيامه دخل الجنه. وبالاسناد المجهول قال سيدي ابراهيم التازي قال سيدي صالح الزوابي وسابح الشريف عبد الرحمن الخطابي التلوسي وهو سابح السقلبي وهو سابح المعمر وهو سابح رسول الله صلى الله عليه وسلم. شابهني ابو طاهر أبيه بسنده إلى الحافظ بن حجر أنه قال في إذن الإصابة قال أخبرنا الكمال أبو البركات بن أبي زيد المكناسي إجازة مكاتبة قال سابحني والدي وقد عاش 100 سنة. وقال سابحني الشيخ أبو الحسن علي بن الخطاب وعاش 130 سنة. قال سابحني الشيخ أبو عبد الله محمد السقلبي وعاش 160 سنة. قال سابحني أبو عبد الله المعمر وكان عمره 400 سنة. وقال سابحني رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعا لي فقال عمرك الله يا معمر 3 مرات. شابهني أبو طاهر عن أبيه بسنده إلى الحافظ بن حجر أنه قال في لسان الميزان أجازني أبو الطيب محمد بن أحمد الإسكندراني المعروف بابن المصري وأسند أبو الطيب المذكور المسابحة إلى الشيخ أبي العباس المسلم الذي عاش دهرا طويلا من عدة طرق تنتهي إلى المسلم بعزها عن أحمد بن صالح بن حمير عن إبراهيم المؤدب عن المنسم عن المعمر صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. وزاد أبو الطيب بهذا السند في صفة المسابحة أنه يمسك الرواة الكف بباطن الكف ويقبض الأصابع 5 على الإبهام. 3 أحاديث من مسند رواية الحافظ بن حجر. شابهني أبو طاهر عن أبيه بسنده إلى الحافظ أنه قال قرأت بكتاب التوحيد في سلوك طريق أهل التوحيد للشيخ عبد الغفار بن نوح القوسي. रत्न हिंदी है, इनके बारे में आता है कि ये बहुत कमजोर है।
हजरत ने जो है नवाजिल में को भी जिक्र किया है जी। चलो भाई। ولقد لقيل حبيدة الشيخ عبد الغفار بن أحمد بن عبد الغفار وهو يروي نبيا جدي قال حدثني الشيخ محمد العجيمي قال صحبت الشيخ كمال الدين الشيرازي وكان قد أسن وبلغ 100 سنة وقال صحبت رتن الهندية وقال لي إنه حفر الخندق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم شافهني أبو طاهر عن أبيه بسنده إلى الحافظ قال الحافظ أنبأنا غير واحد عن المحدث الرحال جمال الدين محمد بن أحمد بن أمين الأقشري نزيل المدينة النبوية في فوائد رحلته قال أخبرنا أبو الفضل أبو القاسم بن أبي عبد الله بن علي بن إبراهيم بن عتيق اللواني المعروف بابن الجبار المهدوي في العشرين من شوال 16 و700 بتونس سمعت أبا عبد الله محمد بن علي بن محمد بن يعلى المغربي التلماسية بتمر الإسكندرية في شهر رمضان سنة 86 و600 يقول سمعت المعمر أبا بكر المقدسي وكان عمره 300 سنة من لبزه ببل سومنات بالهند مسجد السلطان محمود السبكتكي في رجب سنة 52 و600 يقول حدثنا الشيخ المعمر خواجة رتن بن عبد الله بداره ببله تردا من لبزه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بآخر الزمان لله تبارك وتعالى جند من قبل أسقلان وهم ترك ما قصدهم أحد إلا قهروه ولا قصدوا إلا قهره وقال وذكر خواجة رتن أنه شهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الخندق وسمع منه هذا الحديث ورجع إلى بلاد الهند مات بها وعاش 700 سنة ومات سنة 96 و500 شابهني أبو طاهر النبي بهذا السنة قال الحافظ حدثنا الأقشري قال أخبرنا الفقيه أبو القاسم بن عمر بن عبد العال التونسي قال سمعت الشيخ نجم الدين عبد الله بن محمد الأسبهاني يقول سمعت عبد الله بن بابارة يقول سمعت والدي بابارة يقول من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له دخل الجنة. مسند أبي عمر أبي الدنيا الخطابي عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه شابهني أبو طالب النبي عن القشاشي عن الشنابي عن مفتي مكة قطب الدين محمد بن علاء الدين أحمد النهرواني عن والده العلاء أحمد بن الشمس محمد عن شيخ قطب الدين محمد بايزيد محمد بن محيي الدين محمد بن نظام الدين محمد الأنصاري القصري الكتاني عن الإمام نور الدين أحمد بن عبد الله بن أبي الخير الطاووسي قال أخبرنا مولانا صدر الدين أبو الفضل بن فضل الله قال أخبرنا عبد الرحيم بن عبد الله الأدواني قال أخبرنا أبو عمرو عثمان بن أبي بكر المدني قال حدثنا أبو عبد الله أحمد بن محمد بن بيان قراءة عليه قلت أخبركم أبو بكر محمد بن نصر قال سمعت أبا عمر الخطاب المعمر قال سمعت علي بن أبي طالب كرم الله وجهه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا أعرض الله تعالى على العبد ورثه الإنكار على أهل الديانات شابهني أبو طاهر نبيه بإسناده السابق إلى الطاووسي قال أخبرنا إبراهيم بن محمد بن الصديق قال أخبرنا عبد الرحيم بن عبد الله الأدواني قال حدثنا محمد بن شاد بختي بن جهير قال أخبرنا أبو بكر المفيد عن أبي عمر الخطاب المعمر عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كلمة الحكمة ضالة المؤمن حيث ما وجدها فهو أحق بها شابهني أبو طاهر النبي عن القشاشي بالإجازة العامة من الشمس الرملي عن الزين زكريا عن النجم عمرو بن فهد المكي عن الخطيب كمال الدين أبي الفضل محمد بن أحمد بن زهيرة القرشي المكي عن الإمام شهاب الدين أحمد بن علي بن يوسف الحنفي قال أنبأنا الحافظ أبو اليمان عبد الصمد بن عبد الوهاب بن عساكر عن الحافظ معين الدين أبي بكر محمد بن عبد الغني الحنبلي المعروف بابن لقطة عن أبي مسلم أحمد بن شوروية بن شهرتاب بن شوروية عن جده الحافظ شهر شوروي
شهر بن دار بن شريح الدلمي قال في مسنده الفردوس قال اخبرنا الحجاج قال اخبرنا ابو نعيم قال حدثنا ابو بكر المفيد قال حدثنا المعمر وابو الدنيا واسمه عثمان بن عبد الله البلوي عن علي بن ابي طالب كرم الله وجهه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحكمه ضاله المؤمن حيث ما وجدها فهو حق بها. وبه الى الديلمي قال قال المفيد قدم ابو الدنيا سنه 10 و300 حاجا فنزل ببغداد على طاهر بن الحسين العلوي فاجتمع عليه الناس فسمعوا منه وذكر ان عليا كناه ابا الدنيا وكان يسكن مدينه بالغرب يقال له طنجه. شافهني ابو طاهر عن ابيه بسنده الى الحافظ بن حجر علق عن عمرو بن عبد المجيد الميانشي انه قال حدثنا شمية قال حدثنا ابو سعيد محمد بن سعيد الزجاني وعاش 120 سنة قال حدثنا أبو سالم أبو عبد الله بن سالم وعاش 130 سنة قال حدثني أبو الدنيا محمد بن الشيخ قال حدثني علي بن أبي طالب رفعه ما رفع أركان العرش إلا يحب أبي بكر وعمر وعثمان وعلي كذا قال. والمعروف أن اسم أبي الدنيا شيخ عثمان. حديث محمد بن الحسن الذي يعتقده الشيعة أنه المهدي عن آبائه الكرام. وجدت في مسلسلات الشيخ محمد بن عقيلة المكي عن الحسن العجيمي قال أخبرنا أبو طاهر أقوى أهل عصره سندا إجازة لجميع ما تصح روايته. قال أخبرنا فريد عصره الشيخ حسن بن علي العجيمي قال أخبرنا حافظ عصره جمال الدين البابلي قال أخبرنا مسند وقته محمد الحجازي الواعظ قال أخبرنا سفي زمانه الشيخ عبد الوهاب الشعراوي قال أخبرنا مجتهد عصره الجلال السيوطي قال أخبرنا حافظ عصره أبو نعيم رضوان العقبي قال أخبرنا مقري زمانه الشمس محمد بن الجزري قال أخبرنا جمال الدين محمد الجمال زاهد عصره قال أخبرنا الإمام محمد بن مسعود محدث بلاد فارس في زمانه قال أخبرنا شيخنا إسماعيل بن المدبر الشيرازي عالم وقته قال أخبرنا عبد السلام بن أبي الربيع الحنفي محدث زمانه قال أخبرنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن شابور الكنانسي شيخ عصري قال أخبرنا عبد العزيز قال حدثنا محمد بن الآدمي إمام عواني قال أخبرنا سليمان بن إبراهيم بن محمد بن سليمان نادرة دهري قال حدثنا نادرة دهري قال حدثنا أحمد بن محمد بن هاشم البرادري قال حافظ زمانه قال حدثنا محمد بن الحسن بن علي المحجوب إمام عصري قال حدثنا الحسن بن علي النبي عن جده عن أبي جده قال حدثنا علي بن موسى الرزا قال حدثنا أبي موسى الكاظم قال حدثنا أبي جعفر الصادق بن محمد قال حدثنا أبي محمد الباقر بن علي قال حدثنا علي بن الحسين زين العابدين السجار قال حدثنا أبو الحسين سيد الشهداء قال حدثنا علي بن أبي طالب سيد الأولياء قال أخبرنا سيد الأنبياء محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم قال أخبرني جبريل سيد الملائكة قال الله تعالى سيد السادات إني أنا الله لا إله إلا أنا من يقرني بالتوحيد ودخل حسني ومن دخل حسني أمن من عذابي قال الشمس الجزري كذا. وقع هذا الحديث من المسلسلات السعيدة والهدى فيه على البلادري. حديث الأسماء الأربعينية من طريق الصوفية قال أخبرنا السيد عمر بن بنت الشيخ عبد الله عن جده عن الشيخ محمد بن العلاء البابي عن أحمد بن عيسى بن جميل الكلبي عن علي بن أبي بكر القرافي عن أبي الفضل السيوطي عن أبي شهاب أحمد بن محمد الحجازي عن أبي إسحاق التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجازي عن عبد العزيز بن درب قال أخبرنا أبو الفتح محمد بن يحيى الرداني قال أخبرنا أبو علي بن محمد بن عبد العزيز المهدوي قال وأخبرنا عمر بن أبي طالب قال أخبرنا أبو طالب المكي في كتاب قوت القلوب قال حدثنا الحسن بن يحيى الشاهد قال حدثنا القاسم بن داود القراتيسي قال حدثنا عبد الله بن محمد القرشي قال حدثنا محمد بن سعد المؤذن قال حدثنا سلام بن الطويل عن الحسن البصري قال سمعت قال لما بعث الله إدريس